دونك السلام عليكم. دونك نواصلوا الدرس ديالنا. وصلنا لي زيكزامبل نومونكلاتور دي زالكان غاميفيي. دونك قلنا pour nommer des alcanes ramifiés on doit choisir la chaîne la plus longue. Donc on a déjà choisi la chaîne principale qui contient 4 carbones. Donc هنايا عندنا 4 لي كربون. Donc هنايا le radical ou bien le ramification c'est le méthyl CH3, d'accord. Donc on doit numéroter la chaîne principale. Donc ما عرفناش من غادي نيميروتي واش من هنا ولا من هنا. دونك دو تيل فاصون خاص يكون عندنا هنا لانديس لو بلي با، يعني الرقم الصغير نختاروا الرقم يكون اصغر. دونك غادي نديروا النيميروتاسيون وغادي نشوفوا لانديس لو بلي با. دونك on met ici 1, donc carbone 2, 3, 4. دونك غادي نيميروتيو بالاسود هنا بالاحمر. دونك هنا غنديروا الاسود. دونك 1 2 3 4. دونك كما كتشوفوا معايا هنا عندنا دو نيميروتاسيون بالروج و بالو نوار. دونك لو روج دون لانديس 2 مي numérotation en noir donne l'indice هنايا 3. دونك هاد الكربون سي لو كربون lié au radical CH3. دونك فينا هي النيميروتاسيون صحيحه اللي غادي نعتبروها. دونك سي لا نيميروتاسيون en rouge, d'accord. دونك هذه غادي نيجليجيوها. دونك on va prendre cette numérotation. دونك باش نسميو لو كومبوزي اول حاجه اشنو تنحطو l'indice lié au CH3 l'indice دي كربون، يعني الرقم ديال هذا الكربون اللي مرتبط بالجذر، داكوغ. دونك 2 تيري الاسم ديال هذا الغاديكال. دونك راحنا شفنا في الطابلو ديجا. دونك هنايا CH3 سي لو ميثيل اللي كيتشتق لنا من الالكان ميثان. دونك هاد الجدول خاصكم تحاولوا ديال لي زالكان تحاولوا الفو لو بروندر باغ كور، يعني ما كاينش شي وسيله اخرى، يعني خاصكم تحفظوهم، داكوغ. دونك هنايا 2 ميثيل كنديروا الاسم ديال الغاديكال اللي هو هذا. عاد كنديروا الاسم ديال لاشين برينسيبال. لاشين برينسيبال فيها 4 لي كربون. دونك هنايا فاش ترجعوا للجدول 4 لي كربون. دونك هنايا لو بوتان. دونك هنايا بوتان. تري بيان. نمشيو دابا لوطخو اكزامبل. عندنا CH3 CH2 CH3. دونك كما تحسبوا هنا الا حسبنا غنلقاو لا شين لا بلو لونغ فيها 4 لي كربون، سواء مشينا بحال هكا ولا مشينا بحال هكا ولا مشينا بحال هكا، يعني 1 2 3 4 او 1 2 3 4 او 1 2 3 4. دونك لا شين لا بلو لونغ هي هذه. دونك من غادي نبداو النيميروتاسيون واش من هنا ولا من هنا. دونك الا خدينا هذه مشينا هكا راه بحال هذه، سي لا ميم شوز و سي لا ميم شوز كو هنايا، داكوغ. دونك غنبداو من هنا 1 2 3 4. دونك هنا لا بدينا من الجهه الاخرى. دونك غنديرو 1 2 3 4. دونك l'indice le plus bas واش 2 ولا 3. دونك لو 2. دونك النيميروتاسيون صحيحه اللي غادي ناخذو هي اللي اون نوار. دونك هذه غادي نضربو عليها. دونك لو نو اشنو كنديرو؟ نديرو l'indice 2 ديال لي كربون كي ليي او دو راديكو. دونك لي راديكو فين هما اللي عندنا؟ هاد الراديكال وهاد الراديكال، داكوغ. دونك عندنا مي ردوا معايا البال هنا عندنا دو راديكال، يعني لانديس ديال هاد الراديكال هو 2 ولانديس ديال هاد الراديكال هو ليي او كربون 2. دونك شنو تنديرو 2,2 صافي، تنديرو عارضه. دونك هاد الميثيل كيتعاود نفس الاسم ميثيل، يعني اوليو باش نكتبو ميثيل كنديرو دي لا سيغنيفيكاسيون دو 2. راه عطيتو لكم في لي زوترو فيديو ديجا. دونك عندنا دي كتعني 2. الا كانوا 3 يعني 3 كي بورت لو ميم نون كنديرو تري
الا كانوا 4 اللي عندهم نفس الاسم كنديرو تيترا اكسيتيرا. داكوغ. دونك عندنا هنايا جوج، يعني غنديرو دي والاسم ديالها. دونك دي ميثيل، دي ميثيل ماذا؟ بوتان. دونك لا شين برينسيبال فيها 4 لي كاربون. نمشيو لوطخو اكزامبل. عندنا هنايا الا شفنا هنايا مزيان غنلقاو لا شين برينسيبال فيها اوسي، فيها شحال؟ فيها 5 لي كاربون، 1 2 3 4 5. راه ماشي بالضروره ناخذوها لينيا اوريزونطالمون هكا، ممكن ناخذو هذه 1 2 3 4 5 بحال بحال. داكوغ. دونك النيميروطاسيون من غادي نبداو. مثلا الا خدينا هذه هي لا شين برينسيبال، هذه هي لا شين برينسيبال راه بحالها بحال هذه. داكوغ. دونك 1 2 3 4 5. دونك نديرو النيميروطاسيون 1 2 3 4 5. دونك غادي نديرو لوطخو سونس 1 2 3 4 5. تري بيان. دونك لي غاديكو ديجا فين كاينين؟ عندنا ميثيل هنا وعندنا هاد الميثيل. دونك الغاديكال خاصو يكون ليي، خاصهم يكونوا ليي او شين برينسيبال، ما كينتميوش لا شين برينسيبال ولكن كيكونوا مرتبطين مع لا شين برينسيبال لي غاديكو. داكوغ. دونك هنا عندنا لانديس لو بلي با. دونك لي زانديس اللي عندنا هنايا غادي نشوفوا لي غاديكو فين بلاسيين. الا مشينا بالترقيم بالاسود عندنا غاديكال موجود في 2. دونك غادي نكتبوا عندنا 2 بالاسود. دونك عندنا 2 والغاديكال الاخر موجود في الكربون 3. اذا عندنا جوج وعندنا 3. عندنا جوج وعندنا 3. الترقيم بالاحمر اش تيعطينا؟ كيعطينا الكربون يعني 1 2 عندنا هنا 3، يعني هاد سي اش 3 مرتبط ب3 اول انديس، والميثيل الاخر مرتبط بالكربون رقم 4. اذا باش نعرفوا الترقيم الصحيح كنقارنوا هاد لي زانديس مع هاد لي زانديس. الاصغر انديس هو اللي كناخذو. دونك عندنا 2 صغر من 3. دونك نضربوا على هاد الترقيم كناخذو اون كونسيديراسيون هاد الترقيم. واضح؟ دونك هنايا 2 3. دونك الترقيم بالاحمر نضربوا عليه، غادي ناخذو اون كونسيديراسيون الترقيم بالاسود. دونك اشنو غنديرو؟ غنديرو 2 3 2,3. عندنا جوج كيف ما قلت لكم ديجا. دونك دي ميثيل عندنا هنا 5 كربون. اذا شنو الالكان؟ دونك 5 كربون اللي شفتو هنايا دونك هو البنتان. صافي. دونك هنايا سي لو بنتان. تري بيان. لوطخو اكزامبل هنا. دونك عندنا 1 2 3 4 5. وردوا معايا البال هنا كاين عندنا 2 كربون. دونك الا مشينا هكا 1 2 3 4 5 ou bien 1 2 3 4 5. داكوغ. ولا غادي نمشيو من هنا 1 2 3 4 5. دونك 1 2 3 4 5 يعني في جميع الحالات فيما مشينا هنايا اطول سلسله غتكون فيها 5 لي كربون. يعني من غادي نبداو النيميروطاسيون. الا خدينا مثلا هذه هي لا شين لا بلو لونغ، مثلا الا خدينا هذه دونك غنبداو النيميروطاسيون. دونك 1 2 3 4 5. دونك كنحاولوا نديروا الترقيم اللي غادي يعطينا هاد اللي غادي يكونوا مرتبطين باصغر انديس. دونك غادي نعاودو هنا 1 2 3 4 5. دونك غادي نشوفوا هنا لي غاديكو فين كاينين. دونك عندنا ترقيم بالاسود كيعطينا 2 و 3. دونك نفس الشيء بحال قبيله. دونك 2 و 3. ترقيم بالاحمر كيعطينا 3 و 4. دونك هنا 3 و 4 هذه بالاحمر هذه بالاحمر. دونك عندنا 2 صغر من 3. دونك غادي نضربوا على الترقيم بالاحمر. واضح؟
دونك اللي غناخدو اون كونسيديراسيون هو الترقيم بالاسود، ولكن ردوا البال الله يرضي عليكم، غير هنا فاش نبغوا نحطوا لو نو خاصنا نديروا لوردر الفابيتيك ما بين هذا شنو سميتو، هذا سميتو لي ميتيل، هذا سميتو هذا CH3 هذا ميتيل، ولكن C2H5 هذا إيتيل، هذا إيتيل. دونك لوردر الفابيتيك عندنا او وعندنا ام، شكون اللي كيسبق؟ او هي اللي كتسبق، دونك هي اللي غادي نحطوا له النون ديالها الاول. دونك غنديروا 3 مرتبطه بالكربون 3، دونك 3 إيتيل عريضة، هذا 2 الاسم ديال هذا الجذر اللي هو ميتيل، دونك أطول سلسلة شحال فيها 5، دونك بنتان. مزيان. دونك لوطخ اكزامبل عندنا 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7، يعني أطول سلسلة غادي نلقاو لا ميم شوز، يعني من غادي نبداو الترقيم من هنا ولا من هنا. دونك كما كتشوفوا هنا اصغر لي زانديس يعني غادي يكون في هنايا، دونك 1 2 يعني اول غاديكال غنلقاو في 1 2، اما هنا الا مشينا هكا 1 2 3 صافي، يعني غتكون عندنا 2 وعندنا هنايا 3 الترقيم المعاكس، يعني غادي يكون عندنا هذا هو الترقيم الصحيح. اذا عندنا 1 2 3 4 5 6 6 7، 1 1 2 3 4 5 6 7 صافي. داكوغ. دونك هنا لي غاديكو اللي عندنا هذا وعندنا هذا وهذا وهذا. اذا لي غاديكو اللي عندنا في هذه الحاله عندنا 3 غاديكو اللي تيتسموا ميتيل، يعني عندنا 3، يعني غنديروا ماذا غنديروا تري ميتيل، وغادي نسبقوا لوردر الفابيتيك. قلنا الايتيل كيسبق الميتيل، دونك شنو غادي نديروا؟ عندنا لانديس هنايا 5، دونك غادي نديروا 5 تيغي ايتيل. عندنا الارقام هنا عندنا 2 وعندنا 3، وهذا كذلك مرتبط ب 3، يعني 3 غتعاود لينا جوج المرات، يعني 2 3 3 شحال 3، يعني تري ماذا؟ تري ميتيل. أطول سلسلة فيها 7، يعني تري ميتيل إبطان. غتشوفوا الجدول وغتلقاو لو نون ديال الأركان، دونك هنايا 7، دونك 7 هو ليبطان. مزيان. دونك لو ديرنيي اكزامبل عندنا لا شين لا بلو لونغ شحال فيها كذلك، عندنا 1 2 3 4 5 6، يعني 6 لي كربون. دونك من غادي نبداو النيميروطاسيون من هنا ولا من هنا؟ الا بدينا من هنا اول غاديكال غيكون عنده رقم 2، الا بدينا من هنا 1 2 3 داكوغ، يعني من غادي نبداو الترقيم من هنا. دونك اللي غادي يكون عندنا في رقم 2 وفي رقم 3 وفي رقم 4 عندنا 2 المرات كتعاود لينا صافي، يعني غادي نديرو هنايا 1 2 3 4 5 6، يعني عندنا نفس اللي غادي يكون بحال هنا هما هادو اللي هنا ميتيل. دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو 2 3 وهنايا كتعاود 2 المرات 4 يعني ضروري هاد في النيميروطاسيون هاد الفيرغول فاش كديروها هنا يعني كتقولوا بان راه هادي انديكي لو بلاسمون ديال لو راديكال فين كاين. دونك 2 3 4 ضروري الا كانوا عندكم مرتبطين بنفس الكربون تعاودوها. اذا تيتخا يعني غتعاود لينا شحال من مره؟ 4 المرات. تيتخا ميتيل أطول سلسلة هي ليكزان، دونك تيتخا ميتيل إكزان. دونك 2 3 4 4 تيتخا ميتيل إكزان. تري بيان.